Gangsta, gangsta. Gangsta, gangsta. Murder. ديك ديري مليح في بالك بلي ما ننساكش، okay؟ ما ننساكش، تريحي دايما في بالي. الرجولة آية، الرجولة مسؤوليات، الرجولة مبادئ، والرجولة صفة جامعة لكل معاني الحياة باختصار شديد. هاي يلقى روحه في الألمان، فرانكفورت centre. المهم راك عارف، سيد ما هو فاهم فيها والو. طلع السيد في الترومواي هذيك ولا البيس تاعهم ولا ما، المهم ما نحكي لكش. طلع السيد راه دايس كيما هاك قايس له يخمم: يا ودي وذا ال village انا وش راني ندير فيه؟ وش راني نخدم باه نهدر معاهم الالمانيا زفن، باه نهدر معاهم، باه ندير؟ ولا هي دايس ويحب، راني نقول لك شاب من نيفو. المهم الرفدة اللي يرفد راسه ويلقى، الله يبارك، يلقى واحد المرأة ألمانية، راني نقول لك الشعر ذهبي، العينين زروقة، راك عارف، تخزر فيها يروح لك النفس، تروح لك، لازم تعرف تعوم، تشرق. المهم كذا سيد شافها يحسبها فوطو في المراي، وراك عارف احنا عندنا العقلية تاع العرب، ما يخلي فوطو وما يخلي كذا، يحسبها فوطو، بدا يقشر في المراية ذي: يا شناخ تنزلوا في وش بيك؟ بسم الله بسم الله، كاين بنادم كيما هكا. Vous les femmes, vous les charmes, vos sourires nous attirent et nous désarment. Vous les anges adorables, et nous sommes, nous les hommes, pauvres diables. منهم ندت العبرة، نفديها بروحي ودمي. 1 2 3، viva l'Algérie. كل ما نسمعها نشوق لحمي. ارمي يديك معانا ودعي وقول ان شاء الله يحفظها ربي. فيش كاع ريحه الرجال، كاع يدير غير شكيل. حوجي حوته، ما تعرفش تصيدها كي الناس راك تهضر على السيد. والبارح بك جبت لك ال merlu مالك. عقلي عقلي يا ميمي، شاكي دايرة عقلي. جيب لي ال saumon. شواله. واه، عقلشني شوية دبدوبه مالك. راني نبني. راك تبني عند امك، اروح. السكتة كيفاش انا لا بداو المشاكل. voilà، على هذا ما حبيتش نتزوج، ديتها غير في الطول. شتا الجوارين.